مرحبا وكيف الحال؟ علاج القولون العصبي إلى الأبد سهل جدا بعد هذا الفيديو. فقط 23% من الناس هم الناس المحظوظين بأنهم ما عندهم مشاكل في القولون العصبي، ما عندهم المشاكل اللي أنت بتعاني منها، و77% من البشر ما عندهم نفخة وغازات ولا إمساك مزمن ولا روائح كريهة محرجة بتخليك ما تركز على تفاصيل حياتك العملية والاجتماعية. هذه المشاكل بتأرقك وبتلازمك طول حياتك، وبتضلك تاخذ الدواء ورا الدواء، العلاج ورا العلاج، عشان بس تخفف أعراضها، ولن تشفى أبدا إلا بس تغير نمط حياتك الغذائي، واللي رح نشرحه خلال حلقتنا لليوم. اكتبوا لنا في التعليقات إيش مشاكل اللي بتواجهك اليومية المرتبطة في أمعائك، وهل أنت عندك قولون عصبي أو لا؟ وإذا ما بتعرف رح نحكي اليوم الأعراض للقولون العصبي، والأهم من ذلك إيش البروتوكولات الخمسة اللي لازم تنفذها حتى ترتاح من القولون العصبي إلى الأبد. راجعين بعد الفاصل. القولون العصبي هي مشكلة مزمنة ومشكلة مرعبة بتأثر على حياة الشخص الاجتماعية والعملية. هذه المشكلة بتخلي الشخص ما يعرف شو ياكل وبتمنعه من الأكل اللي بيحبه، هذا إذا أساسا عرف إنه هذا الأكل هو اللي بيهيج له قولونه. بضل متخبط، بمنع أشياء مسموحة له وبيسمح أشياء ممنوعة له. المشكلة إنه تشخيص القولون العصبي، حتى يتم تشخيصك لازم يكون عندك مستمرة هاي الأعراض ل3 أشهر مستمرة من العذاب، ولازم يكون المشاكل والمغص والآلام والانتفاخات عم تيجيك 3 أيام في الأسبوع، وكل أسبوع لمدة هاي 3 أشهر. هاي المشكلة اللي بتأثر على الشخص بتؤدي لتهتك جدران القولون العصبي في بعض الحالات، وبتدمر هذه الخلايا وبتدمر بطانة القولون اللي وظيفته يحميك من دخول الفضلات والبكتيريا والفيروسات من داخل القولون إلى داخل الدورة الدموية. دخول هاي السموم اللي المفروض يكون مكانها الحمام لدورتك الدموية معناته التهابات في الجسم بشكل عام، التهابات في جدران القولون، بالإضافة لمخاطر إصابة بأمراض المناعة. ورغم إنه ما بربطوا بين إصابة بالقولون العصبي ومخاطر الإصابة بسرطان القولون، إلا إنه تقارب الأعراض بيناتهم الاثنين بيخلي مرض القولون العصبي يغطي على إصابة الشخص بالقولون لا سمح الله إذا أصيب، وبالتالي اكتشاف متأخر جدا لمرض القولون أو سرطان القولون في حال إصابته، واللي بيأثر بشكل أساسي على حياته. للأسف 77% من اللي بينوا الاستبيان اللي حطينا لكم إياه في القناة مصابين بأعراض القولون العصبي. فخلينا نبدأ نحكي عن أعراض القولون العصبي، بس أكيد جيب فنجان قهوة، ورقة وقلم حتى تسجل كل التفاصيل، وبالمرة اعمل مشاركة للقناة حتى يستفيد أكبر عدد ممكن من الناس في هذا المحتوى، لأنه زكاة العلم نشره. أما أعراض القولون العصبي فهي متعددة ونقدر نلخصها ب7 أعراض. العرض الأول هو الآلام البطن والمغص الشديد أو آلام البطن بشكل عام، وهي الثاني. الشغلة الثانية إنه بكون عند هدول الأشخاص دائما نفخة وغازات، وبتمتاز هذه الغازات بأنها كريهة، الأكل عم بتخمر وبتحمض وعم بيعفن داخل الأمعاء قبل خروجه. هدول الأشخاص عمالهم بيرتاحوا بعد ما يروحوا الحمام، بتقل الغازات. هذا إذا أساسا راح الحمام، لأنه معظم الوقت بكون عنده إمساك اللي بيمتد من 3 ل4 أيام. ممكن لما يدخل على الحمام يتحول هذا الإمساك لإسهال، فاضطراب الدخول الحمام عنده هو عادة مزمنة. بعض الأشخاص بصير عندهم غثيان بسبب تراكم السموم، وبتتعذب السيدات في الفترة ما قبل الدورة، لأنه أعراض القولون العصبي بتزداد في فترة ما قبل الدورة بسبب بطء حركة الأمعاء أو في فترات الحمل. طبعا حل مشكلة القولون العصبي سهلة، ممكن تعملها من خلال متابعة هذا الفيديو وتطبيق ما فيه، لكن ما تتوقع في يوم من الأيام أنه تنحل هذه المشكلة إذا أنت ما بذلت مجهود حتى تحلها. ما في حبة سحرية أو عشبة موجودة بتحل لك المشكلة، لأنه هذه المشكلة بتزداد مع الوقت مع تهتك جدران القولون وعضلاته، وما بتنحل إلا لما تغير كل عاداتك الغذائية زي اللي حنحكيها في فيديو اليوم. وحتى تتمكن من علاج القولون في 5 استراتيجيات بيمشوا على التوازي مع بعض، ما بصير تمشي مع واحدة وتترك ال4 التانيين. أول هذه الاستراتيجيات هي بكل بساطة إيقاف التام لكل مهيجات القولون. ما بصير أعالج إنسان وأنا عمالي بضربه، ما بصير أعالج القولون وأنا عمالي بأذيه. رقم 2، إني أحاول أتخلص من الفضلات الموجودة داخل هذا القولون من خلال رفع كفاءة الهضم في الجهاز الهضمي كامل.
النقطة اللي بعدها، النقطة الثالثة، بكل بساطة أعطي المواد الأساسية لعلاج وتشافي القولون. تغذية سيئة معناتها عدم الوصول للتشافي. رقم 4، البكتيريا أساسية في القولون لعملية الهضم، فبالتالي لازم أزيد من كفاءة البكتيريا النافعة وأطرد البكتيريا الضارة. النقطة الأخيرة والخامسة هي تقليل الالتهابات في القولون من خلال ممارسة حميات بتعزز وبتقلل الالتهابات داخل القولون والجسم بشكل عام. أما النقطة الأولى وهي إيقاف تهيج جدران القولون من خلال إيقاف الأطعمة اللي بتأذي. أول هذه الأطعمة على الدوام وأكثرها قدرة على تدمير جدران القولون، ولن يتم الشفاء طالما بياخذ الواحد أحد منتجات الحبوب والقمح. القمح بيحتوي على شغلتين بتدمر لك قولونك. أول هذه الأشياء بتدمر لك قولونك هو الجلوتين، اللي هو يعتبر بروتين وليكتين مضر جدا بالقشرة الداخلية أو بالطبقة الداخلية جدران القولون. إذا حاولت تهرب من الجلوتين وقلت بدي أخذ الحبوب الكاملة، فالويت جيرم أجلوتينين أو هذا الليكتين الموجود في الحبوب الكاملة هو أكثر قدرة على التدمير من الجلوتين، فبالتالي بدك توقف كل منتجات الحبوب بدون استثناء. الشغلة الثانية بدك توقفها هي الحليب المأخوذ من الأبقار المعدلة أو المنتجة أكثر الحليب المنتشرة بشكل عام في العالم، اللي هي بتحتوي على بروتين حليب الكازيين A2. هذا البروتين مهيج جدران القولون وبيحفز الالتهابات في الجسم، فطالما بتستخدم حليب أو منتجات ألبان من هذا الحليب فرح يبطئ عملية العلاج. إذا كنا بنحكي عن ألبان، لكن الحليب لا يمكن تستهلكه ويعمل لك خير، لأنه بشكل عام الحليب بيحتوي على كمية كبيرة غير البروتين الكازيين A2، بيحتوي على اللاكتوز اللي 60% من عالمنا العربي عندهم مشكلة مع اللاكتوز، فلا يمكن أنك تشافي القولون وأنت عم تاخد سكر الحليب اللي هو اللاكتوز. النقطة الثالثة الإيقاف التام والسريع للحوم المصنعة. فاللحوم المصنعة بتحتوي على لاصق اللحوم اللي بيزيد حساسية الأمعاء للجلوتين، وبيزيد حساسية الأمعاء بشكل عام لأي طعام بضرك. فأي خطأ في تناولك للطعام لأنك بتاخد لحوم مصنعة بتضاعف لأنك بتاخدها. أما النقطة الرابعة فما بدها كلام، إيقاف الزيوت المهدرجة والمصنعة واللي بتزيد الالتهابات الغنية في الأوميجا 6. عم نحكي عن زيت الذرة، زيت عباد سوار الشمس، زيت الكونولا، زيت الصويا. هاي الزيوت كلها زيوت مضرة بالصحة. خلينا نركز على زيت الزيتون، زيت جوز الهند، أو اللي أو زبدة اللي هي الحيوانية، يفضل تكون العضوية، لكن الزبدة المنتجرة اللي هو غير المهدرجة. الشغلة الثانية لازم نوقفها الأشياء اللي بتنفخ قولونك وإنت بتعرف إنها بتأذيك. يعني في بعض الأشخاص لكتينات البيض بتعملهم نفخة وغازات، فلازم يوقفوا البيض. في بعض الأشخاص لما بياخدوا نوع معين من البقوليات هو بيعرف يقينا إنه حيتعذب هداك اليوم، فضروري توقف البقوليات والبيض أو أي منتج أنت بتعرف إنه بيأذي لك قولونك. الشغلة الأخيرة لازم توقفها الأشخاص اللي بتحسسوا من سكر الفركتوز، ضروري يوقفوا الفواكه والسكر المائدة وكل الحلويات لأنه فيها سكر فركتوز. بعض الأشخاص ممكن يأكلوا الفواكه وتسرع لهم عملية الإخراج فبتحسن وظائفهم، بتختلف من شخص للتاني، وأدائنا مع العيادة بيختلف من شخص للتاني. فبعض الأشخاص علاجهم بتناول زيادة تناول التمر أو البرقوق لأنه بيزيد من سرعة الإخراج وبيسهلهم الخروج وبيساعد في الشفاء. أما البروتوكول الثاني فهو زيادة كفاءة عملية الهضم. حتى تحصل على عملية هضم جيدة لازم يكون حموضية المعدة في أحسن أحوالها، وهذا بكل بساطة ممكن تحصله بشغلتين: استهلاك الليمون وخل التفاح قبل الوجبات بيرفع حموضية المعدة، وحتستغرب انه حيتوقف عندك الارتداد المريئي بسببين: ايقاف الخبز لانه بيهيج المعدة، 2 رفع حموضة المعدة من خلال الليمون وخل التفاح بيغلق البوابة بين المعدة والمريء. الشغلة الثانية استهلاك كميات كبيرة من البوتاسيوم من خلال الورقيات الغنية بالبوتاسيوم، لأنه عملية تصنيع حمض المعدة بيحتاج إلى البوتاسيوم يكون موجود داخل المعدة. بالإضافة إلى إيقاف مدمرات عملية الهضم اللي هي بكل بساطة الأدوية والعقاقير اللي بتاخدوها عشان تقلل أعراض القولون العصبي والارتداد المريئي، زي البروتين بامب انهبيتر، يعني الأدوية اللي بتمنع إفراز حمض المعدة عشان ترتاح اليوم تتعذب بكرة،
أو الأدوية اللي بتقلل من تركيز حمض المعدة اللي هي المغنيسيوم هيدروكسيد أو الكالسيوم هيدروكسيد اللي بكل بساطة بتعادل حمضية المعدة، هاي بتدمر عملية الهضم. أو إذا أنت شايل المرارة أو عندك مشاكل بالمرارة تاخذ أملاح المرارة عشان تسرع في الإخراج. كل هذه الأمور بتحسن من عملية الهضم، بتحسن من الامتصاص، وبتقلل مشكلة الإمساك. أما البروتوكول الثالث فهو دعم استشفاء القولون والأمعاء، وبكل بساطة من مجموعة من العادات الصحية والغذائية اللي لازم تنفذها. أول هذه العادات ممارسة الصيام متقطع. فكيف بدك تشفي القولون إذا دائما هو مشغول في عملية الهضم؟ لازم تعطيه وقت يسرع فيها من عملية تنظيف نفسه، لأنه عملية تنظيف القولون بتتم بكفاءة لما تكون صايم. الشغلة الثانية بكل بساطة إنك تنام كويس، لأنه عملية الاستشفاء دائما وأفضل ساعات الصيام اللي بيتم فيها العلاج هي أثناء النوم، فما بصير تنام بعد الساعة 11:30 ل 12 بالكثير إذا بدك قولون نكين شفي. الشغلة الثالثة بكل بساطة إنك لازم تمارس الرياضة. عملية ممارسة الرياضة بتحرك الدورة الدموية بطريقة أفضل. عملية الحركة والقفز بشكل عام بتهيج القولون أو بتحفز القولون على الانقباض، وبتحفز الفضلات على التحرك غصب عنها باتجاه الجاذبية والإخراج أسرع. ممارسة المشي لتقليل التوتر هي الرقم 4. فإذا أنت ما قللت التوتر لن تقلل أعراض القولون العصبي ولن يتم الشفاء. ممكن تقلل التوتر من خلال المشي لمدة طويلة بهداوة بال، العبادة، التأمل، النوم جيدا هو بحد ذاته بيقلل التوتر. النقطة الخامسة إنك تاكل الأكل اللي بيساعد جدران القولون على الاستشفاء. الملفوف ممتاز للمعدة والقولون. البامية ومنقوع البامية رائع جدا للقولون والأمعاء. الكالوجين، الحرص على إدخال الكالوجين في عاداتك الغذائية من خلال مرق العظم، ويا محلى لما تضيف عليه فيتامين سي، لأنه عملية بناء الجلايسين الموجود في هذا الكالوجين بيحتاج لوجود الفيتامين سي والموجود بكفاءة في الليمون. إذا حرص على تناول أطعمة غنية بالمواد اللي بتساعد جدران خلايا القولون على إعادة التجدد والبناء. البي 12 واللي ما بتقدر تمتصه إذا ما كان في حمضية عالية للمعدة. المغنيسيوم الموجود في الورقيات، بالإضافة بكل بساطة لمصادر غنية بالزنك، وأكيد هي اللحوم. أما البروتوكول الرابع بأنك تحسن توزيع البكتيريا في القولون من خلال رفع عدد وتعداد البكتيريا النافعة والتخلص من البكتيريا الضارة. هذا بكل بساطة ممكن تحصله بشغلتين. الأولى بأنك تستهلك مصادر غنية بالبكتيريا النافعة مثل المخلل الخيار، المخلل الملفوف، اللبن المخمر الطبيعي غير المحلى، بالإضافة لتناول ممكن الحبوب اللي هي البروبايوتيك الموجودة بالصيدليات، وقتل البكتيريا الضارة من خلال شغلتين: قطع السكريات عن البكتيريا الضارة لأنها غذائها المفضل، ولقطع الفواكه والحليب، بالإضافة إلى تناول المضادات الحيوية الطبيعية اللي بتقتلها زي البصل والثوم والقرنفل والفلفل الأسود. كل هدول بحسنوا من تعداد البكتيريا، بيخلي عندك القولون صعب جدا العيش البكتيريا الضارة، وبدعم عيش البكتيريا النافعة. أخيرا، حتى تقدر تعالج القولون لازم تاكل حمية بتقلل الالتهابات في القولون، وهذه الحمية هي حمية غنية بالدهون الصحية. عم نحكي عن حمية الكيتو، وفي الحالات الصعبة جدا بنتوجه لحمية الكارنيفور. ضروري يكون فيها زيوت طبيعية صحية زي زيت الزيتون أو زيت جوز الهند، غني بالفيتامين إي مضاد أكسدة ممتاز، غني بالفيتامين بالأوميجا 3 وهي برضو بتقلل الالتهابات. أضف إلى ذلك أخيرا جيب ورقة وقلم وسجل فيها دائما إيش هي الأطعمة اللي بتخليك تنتفخ، ولا مع الوقت بصير عندك هذه القائمة من الأكل المزعج إلك اللي لازم تبعد عنه، وهذه القائمة من الأكل اللي ما بيأذيك. ومع تحسن حالتك الصحية بتلاقي إنه بالتدريج تمسك جزء من هذا الطعام وبتدخله لقائمة المسموحات مع تحسن حالة قولونك. بنهاية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات إيش من هذه البروتوكولات الخمسة أنت حاليا بتعمل، أو إيش من هذه البروتوكولات الخمسة ما بتقدر تعملها. شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، في زكاة العلم نشره. وبدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك اللي حسب استطلاعات الرأي في الجروب 70% منهم ما عندهم مشاكل في القولون بسبب الحمية اللي بمشوها اللي هي حمية الكيتو. بدعوكم تنضموا لعائلتنا في العيادة اللي عندهم مشاكل صعبة www.samarasketolife.com، وبتقدروا تشوفوا مصادر الحلقة
ومقالات مرتبطة في الموضوع في الروابط الموجودة تحت على www.regime.com. وأكيد بتقدروا تتابعوني على الإنستغرام والسناب شات والتيك توك الموجودة هون. وأهلا وسهلا فيكم، بشوفكم على الحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة، باي.